السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور. كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله تعالى. اليوم ان شاء الله غادي نديكم تشوفوا واحد المشروع في حي الشرف، هما ما بعيدش بزاف على مرجان طريق كازا. هاد الطريق راه كتعرفوها. غادي نمشيو ان شاء الله نيشان. خليو مرجان على يدينا اليسار ونمشيو لحي الشرف ان شاء الله. نوريكم المشروع فين كاين ونخلي لكم رقم التواصل في صندوق الوصف، اولا غنخليه لكم ان شاء الله وسط المشروع على حساب واش حل البيرو دابا في هاد الوقيته ولا باقي ما حلش. المهم هو تعرفوا على البلاصة ديال المشروع وتعرفوا على المشاريع الجديدة اللي كاينين في مراكش. اما بالنسبة للثمن راه بزاف ديال المشاريع اللي ما تيبغيوش يقولوا الثمن ديال المشاريع هنايا في مواقع التواصل. داكشي علاش يقدر قليل فاش نذكر الثمن ديال المشروع. الحمد لله بزاف ديال الناس اللي خداو في المشاريع اللي كنت صورت، خداو les appartements ديالهم، تواصلوا معايا والحمد لله ils sont satisfaits من هذاك المشروع، المشاريع اللي كنوريكم. ونتمنى انني نبقى عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. الحاجة الوحيدة اللي نوصيكم فيها الا بغيتو تشريو في مدينة مراكش évitez les appartements اللي منهم للسطح. هادوك les appartements راه صعيبين هنايا في مراكش، خصوصا الشهر ديال 8 اللي كتكون الحرارة زعما طالعه بزاف، راكم نتوما عارفين des fois راه كتوصل حتى 50 درجه. اللي كتكون l'appartement منها للسطح راه كتكون صعيب التعامل معها، تكون étouffant، ال climat ديالها étouffant. واخا تشعل la clim، واخا تشعل la clim، واخا تشعل la clim راه le problème ما كيتحلش بهاد la clim هادي. يعني الناس اللي باغيين يشريو في مراكش واخا ياخذوا 5 étages منو للسطح، الناس اللي كيخويو مراكش شهر 8، خصوصا شهر 8 اللي تيكون فيه هاد المشكل هذا. À part شهر 8 راه c'est supportable الحمد لله على طول العام. هذيك الحرارة كتكون محتملة على طول العام، ولكن شهر 8 تكون نتايا مثلا عايش على برا وتقول غندخل نشري appartement في مراكش بقى ندوز فيه شهر 8، هذه راها صعيبة. ان شاء الله غير نيشان ما غاديش ندور لا على اليمين على اليسار. ملي غنوصل المشروع غادي نوريه لكم. الناس اللي كيخليو ليا des messages صورينا هاد البلاصة ولا صورينا هاد البلاصة، راه المشروع اللي غنحس به بان فيه الدغول راه ما غنصوروش، بحال اللي كنت كندير في الفيديوهات القدام ديالي، بحال اللي غنستمر ندير دابا نيت. انا كنعرف بان بزاف ديال les messages راه كيجيوني غير من les bureaux ديال les ventes، راني تنعرفهم. هذوك les messages اللي كيجيوني من les bureaux de vente اولا les messages اللي كيجيوني من عند السماسريه راني كنعرفهم، حيت راه quand même انا شي 4 سنين دابا وانا في هادشي، يعني راه ولينا كنعرفوا les messages ملي كيجيونا. حنا قربنا نوصلوا للمشروع، ايا مرجان ما بعدناش عليه même pas بجوج دقائق، المشروع راه قريب نوصل ليه. هذا هو المشروع اللي غادي نوريكم اليوم ان شاء الله. ندوزو بحداه ان شاء الله ونشوفو شنو كاين. راه الا خليت لك غير رقم التواصل راه غادي تعيط ولا تصيفط في واتساب وراه غتعرف معلومات كل هذا المشروع. كان éviter عليكم غير شي شوية ديال داك اللي كتجيو لمراكش تبقاو تالفين فين جا المشروع، فين كاين، اين بلاصة. داكشي علاش كنحاول نقرب لكم الصورة. تتهز الطوموبيله ديالك كتعرف بان حي الشرف راه فيه des projets، كتعرف بان طريق اسفي راه فيها des projets، كتعرف تاركه راه فيها des projets، يعني ما كتبقاش غير تالف. وهو ال bureau de vente ديالهم هو هذا. حدا café L'Adresse، هاد café L'Adresse راه معروفة هنايا. من بعد حي الشرف كاين حي ازدهار، وهي منطقة زويونه هنايا نقيقيه. وهذا ال bureau de vente ديالهم. هذا هو النمرة ديال التليفون 06 62 89 51 57 ولا 06 08 92 98 13. كاين شقق ومحلات تجارية، وكاين حتى عندهم حتى المساحات الصغيرة. ما عرفتش واش المساحات الصغيرة باقا ولا سالات. café L'Adresse هي حدا قبالة المشروع. العشية كتكون عامرة بزاف هاد القهوة هادي. المساحة من 40 متر، يعني كاينين مساحات صغار، ولكن la disponibilité يسولوا عليها ان شاء الله في التليفون. كاين في هذه المنطقة هذه بزاف ديال المشاريع، appartements et magasins à vendre. هذا c'est un projet، بلاصة مطلوبه هنايا، لا من ناحية الكرا ولا من ناحية البيع والشراء، بلاصة مطلوبه. هادي c'est تقريبا la limite ديال حي الشرف، يعني راه وصلوا ها هي الجبل هنايا، يعني c'est la limite هنايا ديال les projets. وهاد الوسط كامل هنايا راه عامر كله، فيه R+2، فيه الفيلات، فيه كما كتشوفوا هنايا العمارات. projet خطير ولكن تباع كامل، هذا تباع رخيص هذا ال projet هذا. فيكم استفد من هاد les vidéos ديالي، نتمنى لكم طلبوا الرحمة الاخ ديالي والاخت ديالي، الله يرحمهم يا ربي ويوسع عليهم في هذا النهار، يا ربي يجعلهم من اهل الجنة. هادشي كنتمناو من عند الله. بالنسبة للوالده اللي كتشوفني كنصور هنايا وكتبقى مخلوعه، عندك بنيتي طيروا لك التليفون، عندك بنيتي ما تخافيش الوالدة ما تخافيش الوالدة، حنا في يد الله. هذه بعدا حاجة وحده. وانا من نهار جيت من مراكش عمر شي حد ما قاسك حتى الصك ديالك، ولا تيقول لك غير بحال هكا mais هذا. والله العظيم الحمد لله عمر ما كان وقع شي حاجة، اللهم لك الحمد. هادو هما اللي تباعوا، هادو اقتصادي تباعوا ب 24 25 مليون، لكن تبارك الله تباعوا في السوق ان شاء الله. الواحه ديالهم غزال، وحي شرف كله غزال. هاد البلاصة فنه نقيقيه وناس نقيين، كلشي داخل سوق راسو. حقيقة عمرنا شفنا شي حاجة ماشي هي هادي، لا حي الشرف ولا حي الازدهار. وفي مراكش كامل انا شخصيا عمرني ما شفت شي حاجة، الحمد لله اللهم لك الحمد، شي فوضى ولا شي تصارات ولا، اللهم لك الحمد. خرجي كاع بالليل تمشي هنايا، الدنيا كتكون عامرة، كاينش اللي يهضر معاك ولا يكلمك. بنادم ما كيقلبش على المشاكل راه ما كيلقاهمش، وبنادم اللي كينبش على المشاكل راه كيلقاهم. خليكم على خير وحتى شي مشروع اخر ان شاء الله. المهم الازدهار كلها دايرة هكا، كلها دايرة هذه حي الشرف كلها دايرة بحال هكا. وحي الشرف والازدهار كيتشابهوا بزاف، غير هي الازدهار راها جديدة على حي الشرف. حي الشرف شوية قديم par rapport لحي الازدهار. حي الشرف حي الازدهار تبارك الله كتشعل اكثر منها حي الشرف. فيديو جاي ان شاء الله، خليتكم على خير، نتمنى تستافدوا من هذا الفيديو، والسلام عليكم.